اخوان المغاربه، السلام عليكم. اول حاجه، ما تبخلوش بواحد اللايك، جزاكم الله خيرا. البارح تصنت واحد الفيديو ديال هذا الخائن، او حاشاكم واعز الله قدركم، ديال هذا القواد ديال الكابرانات. تصنت ليه الفيديو ديالو، تقريبا فيه شي 16 دقيقه، كيسب ويعاير في المقدسات ديال البلاد، كيسب ويعاير في المقدسات ديال البلاد. فاش دخلت ليه اليوم لقيتو نقص منه، خلاه غير واحد 4 دقائق في ذاك الفيديو، خلاه فيه 4 دقائق. شبع سبان في المقدسات وفي الرموز ديال المملكة المغربيه، مع انه كان مغربي. قبح الله سعيه، قبح الله سعيه الى يوم القيامه. تصور بدا كيتزندق الكابرانات وكيسب في المقدسات تاع المغرب باش يرموا ليه بعض الدنانير، باش يلوحوا ليه بعض الدنانير. تصور تعطيك نفسك تبدا تسب وتعير وكتهجم بعنف بالكذوب على المقدسات تاع اللي كان بلادك باش ترضي حفنة او عصابة ديال الكابرانات باغا تقسم لك بلادك. من نهار حلوا عينيهم على الحكم وهما باغيين يقسموا بلادك بين قوسين. باش ترضيهم جالس كتسب وتعير في الرموز ديال الدولة والرموز ديال المملكة المغربيه. غنقول لكم اشنو تصنت لي. كان الفيديو اللي كان داير البارح فيه 16 دقيقه، قطع منه وخلى غير واحد المقطع فيه 4 دقائق. انا نقول لكم اشنو قال، اشنو بقيت عاقل عليه. كيستشهد بواحد الياباني وواحد فينزويلي. قال لك هادو واحد فينزويلي وواحد ياباني مشاو وكيدعموا في الثورة في فلسطين، ومشاو وتسجنوا وماتوا الرفقاء ديالهم، ومشاو لحزب الله وبقاو في المقاومة حتى ماتوا. يعني كانوا كيدافعوا على القضية ديال المغرب، ديال العالم العربي وديال المسلمين، في حين ان ملك المغرب تخلى على فلسطين والمغاربة تخلوا على فلسطين. يعني بغى يعطي واحد ال exemple بان ناس متاثرين بالقضية الفلسطينية مشاو جاهدوا بسميتو. وسير جاهد انت، علاش ما جاهدتيش انت؟ وشكون قال لك المغاربة ما قدموا والو لفلسطين؟ وشكون قال لك الملك محمد السادس ما قدم والو لفلسطين؟ دائما الهبات ودائما المساعدات من ايام حسن الثاني ومن ايام ياسر عرفات، وديما كان المغرب كيندد وكيشجب وكيحاول يضغط على قدر جهده باش فلسطين تاخذ حقها، ما يرفع عليهم الظلم. هذا هو الجهد، لان خاصنا نعرفوا اسرائيل راه ماشي بوحدها. اسرائيل وراها بريطانيا، وراها فرنسا، وراها الغرب كامل وراها، لان كاين ماشي فلسطين، ماشي الغاية هي فلسطين. كان حرب ماشي على فلسطين، كان حرب على العقيدة ديال الاسلام. راه كلهم متكالبين عليك، راه ماشي غير اسرائيل ولا امريكا، راه اوروبا كامله، امريكا كامله، اليهود كلهم متكالبين. اش غتقدر انت؟ اش غتقدر دير؟ وحنا السلاح ديالنا، العرب كاملين السلاح ديالهم كله كيجي من عند هذوك الناس. يعني اش مع غتحارب؟ الدول العربية اتفقات باش يديروا واحد النوع من الضغط. شنو هو هذا النوع من الضغط؟ هو قطع العلاقات مع اسرائيل. بغاو يضغطوا عليها باش يرجعوا للحدود ديال 67، النكبة الثانيه. النكبة الاولى كانت في 48. الدول العربية اتفقوا في الجامعة العربيه، قالوا غادي نحاولوا نضغطوا على اسرائيل، ما نتعاملوش معاها. اسرائيل جات وسط العرب، ما غنتعاملوش معاها. شوية ولاو الدول العربية كيتعاملوا مع اسرائيل خفيه او تحت الطاوله، كيتعاملوا معاها سرا. اسرائيل هذاك الضغط اللي باغيين يديروا على العرب ما اثرش فيها، لان عندها علاقات مع الغرب وعلاقات مع امريكا ومساعدات كتجي لاسرائيل من كل حدب وصوب. ما اثروش على ذاك ما سموه العرب ضغط على اسرائيل، ما اثرش في اسرائيل. وما رجعش الحدود ديال 67، وبقات غادية كتبني في المستوطنات وكتقتل بدون وجه حق. داروا المجزرة ديال صبرا، داروا شتيله، داروا في غزه، ماشي مجزرة تاع غزة هذيك، راه يوم القيامة داروها في غزه، يوم القيامة داروها في غزه. غزة راه ابادوها عن بكره ابيها، غزة سلاو مع غزه. اش يقدر يدير المغرب؟ انا كندوي معاك دابا انت ايها حاشاكم القواد، اشنو يقدر يدير المغرب اكثر مما دار؟ عندك ثلاثة او اربعة الدول اللي كانوا عندهم واحد البصمة على فلسطين. كاينه مصر، كاين الاردن، كاين المغرب، كاين السعوديه. هاد اربعة الدول عندهم بصمة على فلسطين ككل، ما كيدعموش طرف على طرف، ماشي بحال قطر مثلا. قطر كانت تدعم طرف على طرف، يعني مهم. الجزائر شنو دارت؟ هذه الدولة كتطبل وتشيت وتلحس لهم في الكابا وكتلحس لهم في الصباط ديالهم، كتلعق لهم في الصباط ديالهم وكتلعق في الحذاء ديال الكابرانات. ايها الخائن، انت كتلعق في الحذاء ديال الكابرانات. اشنو دارت الجزائر؟ اشنو؟ دابا هذا سؤال منطقي، هذا سؤال جوهري وسؤال منطقي، وكيفرض راسو بنفسه، كيفرض نفسه بنفسه. انت دابا كتهجم على المغرب، ما دارت والو المغرب، ما دار والو لفلسطين، وجا واحد كوماماتوتو ما عرفتش سماه هو، جاي من اليابان وكيدعم الثورة في فلسطين، وجا واحد من فنزويلا كيدعم، والمغرب ما دار والو. واخا، السؤال هو انت اشنو درتي؟ انت واش ما كنتيش في 67؟ اشنو درتي؟ علاش ما مشيتش تتجاهد؟ باب الجهاد هذاك مفتوح، سير جاهد انت. اش جالس كتحس الصباط ديال الكابرانات؟ والجزائر اللي انت مقيم فيها وهربان فيها اشنو دارت؟ سؤال منطقي، اشنو دارت الجزائر؟ يلا قول لي اشنو دارت. صيفطات السوخوي 57، صيفطات الدبابات، صيفطات الكالاشنيكوف، شنو صيفطات؟ اشنو صيفطات؟ المناضه ديال حمو بوعلام، حمود بوعلام، مناضه كتصايبها الجزائر فيما كانت شي مساعدة كتصيفطها ديك المناضه، مناضه سميتها حمود بوعلام، صيفطاتها لسوريا، صيفطاتها لتركيا، صيفطاتها لفلسطين. حمود بوعلام اشنو قدمت في الجزائر اكثر مما قدموا العرب؟ بركة باش يطبل وتشيت وباش يرميو عليك الدنانير بحال الشيخه. حنا كنعرفوا الشيخه دابا والراقصه كتكون ترقص في البيران، كيبداو الناس يلوحوا عليها داك الصرف وداك التخربيق، ياك؟ انت دابا باش يبداو يلوحوا لك داك التبقشيش ويبداو يدوروا معاك، باش يبداو يدوروا معاك سير هضر في شي موضوع اخر، فوت المغرب. انت دابا خرجتي انسلختي من الهوية ديالك وانسلختي من البلد ديالك ومن الوطن ديالك، وانت مغربيت، وسير بعد عطينا باتساع، فهمتي؟ بعد خطيتينا، خطينا حنا خاطينك، وعطينا باتساع، فوتنا عيسو، فوتنا ايها الخائن ايها القواد، فوتنا، عطينا باتساع. راه ما يمكنش غادي تبدا تزايد علينا بهذا الكلام الفارغ. شكون هي الدولة العربية اللي قادرة تواجه اسرائيل؟ راه ملي كتقول اسرائيل راه كتقول وراها الغرب، الغرب كله معاها. شكون اللي غيقدر ينوض مع دولة غتدعمها فرنسا وغتدعمها بريطانيا وغتدعمها امريكا؟ والله ما يخليوها تطيح ليكم. هما الشركات ديال السلاح، هما اللي كيصنعوا السلاح في العالم. شكون غيقدر يواجه هذاك سميتو؟ راه اسرائيل ما يقدر على غير الله. راك اسرائيل ولا هذا الغرب وهادشي اللي كيدير في الاسلام راه ما يقدر عليهم غير الله. راهم كيتكالبوا على الاسلام وعلى الدول المسلمة وما يقدر عليهم غير الله سبحانه وتعالى. شكون واضحين؟ وما هذيك الجزائر اللي كطبل ليها وكتضل تزمر ليها وتغني ليهم وكتحس ليهم في الحذاء ديال العسكر، جالس كتلعق في الاحذية ديال الكابرانات. ماذا قدمت اكثر من المغرب لفلسطين؟ جاوبني على هذا السؤال. وانت على ما علاش ما تمشيش بحال اماموتو داك الياباني اللي كتقول الناس مشى جاهد ومشى، علاش ما تمشيش تتجاهد؟ كانوا مسلسلينك. قبح الله سعيك الى يوم القيامة الى يوم الدين، قبح الله سعيك. انت مجرد منافق ديوت، بعتي بلادك بدنانير ديال بترو دولار. باش يرضوا عليك الكابرانات. ترميتي في حجر ديال الكابرانات، جالس كتشيت وكتلعق في الاحذية ديال الكابرانات. نكتفيو بهذا القدر. عاشت المملكة المغربيه، عاش شعب الابي. الصحراء صحراء مغربيه، والصحراء الشرقية ايضا مغربيه. الله ينصر سيدنا ويخلي تاج فوق راس كل مغربي ومغربيه، والله يشافيه لينا. تحية اخواني المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. كان معكم خوكم حميد، الله يعاونكم.